اهلا بكم في قناة حقيقة الواقع الافتراضي نيو فيديو. حبايبي، احنا النهاردة هنتكلم عن وصفة اعتبر جديدة فريدة. وصفة رهيبة هتعالجنا من اول مرة في الوصفة اللي احنا هنقول عنها. الوصفة عبارة عن ايه؟ عبارة عن رمان. انا هحش الرمانة من فوق زي ما انتم شايفين كده، هدورها. وبعد كده بعد ما هدورها هحوش القلب، هقلب في النص وهحط فيه احط فيه سمن بقري او زبدة بقري، يعني سمن بلدي يا جماعة او زبدة. انا زي ما انتوا شفتوا كده، انا حشت اللي من فوق وبعد كده هدورها كده من النص، عشان بحيث ايه اللي في النص احط فيه ايه. انا هحوش زي ما انتوا قلت لكم كده. يا ريت تكون الرمانة، شرط تكون الرمانة حلوة. بعد ما انا هحوش كده هحاول افضي اللي في النص كده، وهحط فيها ايه حوالي معلقتين سمن بقري او زبدة بقري، يعني سمن بلدي. وبعد كده بعد ما احط المعلقتين السمن هحطها على النار الرمانة ديت لحد لما تستوي خالص واللون بتاعها من بره. انا هحط الزبدة على الرمانة كده في النص، دي زبدة بقري يا جماعة. وبعد كده هنزلهم من تحت كويس. انا هغطيها زي ما نحط الرمان الحشة من فوق، احطها تاني. وبعد كده هولع عليها واسيبها لما تبقى اللون اسود من بره. بعد كده هقولكم الوصفه دي تنفعنا في ايه وهتفيدنا في ايه. هسيبها لحد لما تستوي كده من بره وهرجع اوريكم برضو شكلها. ادي بس شكل الرمان ابتدى يبقى اسود زي ما انت قلت لكم من تحت. بص السمن بس ابتدى يغلي كده، يبقى حاجه خلاص قربت ايه، دقيقه او نص دقيقه. وبعد كده نطفي عليها وزي ما هنقول لكم بقى الخطوه التانية ايه. بصوا يا جماعه كده يعتبر ايه خلاص. بص يعني نعتبر انا بعد ما حطيت معلقه السمن سبتها حوالي من 4 ل5 دقايق على النار. بص تحس ان هي خلاص البذور الرمان من جوه ايه استوت خلاص كده. انا هطفي عليها وبعد كده هقول لكم نعمل ايه. هي كده اعتبر ايه الرمانه زي ما احنا عاوزينها استوت كده. بصوا دوس عليها تحس انها خلاص كده استوت. وادي فصوص الرمان من جوه بص مستويه. لما حطينا لها سمنه بصي انت تفصصيها، ممكن تاكليها كده زي ما هي وممكن تحصريها يكون افضل. انا هفصصها معاكم برضو. وبعد كده ممكن تعمليها في الخلاط، ممكن تعمليها في الخلاط تعصريها وتشربي ايه الميه بتاعت ايه الفصوص الرمان ديت. ممكن تاكل الفصوص زي ما هي كده. انا عملت رمانه واحده. طيب ممكن انت تستعملي 2 في اليوم، عشان الوصفه دي تاخد مرتين في اليوم. طيب الوصفه دي هتعالج ايه الكحه، تقضي على الكحة وفي نفس الوقت تطرد البلغم مهما كانت قوته موجودة عندك. وبعد كده تستعمليها طب كم يوم، تستعمليها 3 ايام هتخفف عنك اي كحة مهما كانت صعبة ومهما كانت مستعصية. في نفس الوقت ديت وصفة مجربة وسهلة. انا فصصت الرمان، بص شكل القشر كان ازاي محروق على الرمانة. انا فصصته، ممكن زي ما انا قلت لك ممكن تحصريه في الخلاط تشربوا ميه تحت الرمانة كل يوم رمانتين. وممكن تاكليه فصوص كده، بس الاحسن ممكن تحصريه في الخلاط. تستعمليه لمدة 3 ايام هيخف عندك الكحة وفي نفس الوقت هيطرد البلغم تلقائيا من نفسه. وشرط ان تكون الرمانة حلوة. وجرب الوصفة ديت ان شاء الله وهتعجبك. وسلام، ونتقابل في فيديو تاني جديد. باي.